فظلام ثم نور وحياة من بعد هون، إن أراد الله شيئا قال كن فهو يكون. صباح الفل، اهلا بكم في فيديو جديد وحلقة جديدة من مطبخ دينا ابو الحسن. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كفتة الحاتي، الكفتة المشوية. عندي هنا كيلو من اللحمة المفرومة، عليها 20% دهن. ممكن تفرمي معاها ليا، ممكن تجيبي قطعة من الدوش وتفرميها معاها. عندي هنا التوابل بتاعتي عبارة عن معلقة من البيكنج باودر علشان تخلي الكفتة بتاعتك منفوشة ومش مكتومة. عندي كمان معلقة من الفلفل الأسمر، ومعلقة ونص من الملح. طبعا الملح زي ما متفقين قبل كده حسب الرغبة، تمام. عندي كمان معلقة من السكر علشان تخليها جوسي من جوه، تمام كده. عندي كمان تفل بصلة كبيرة. انا جبت بصلة كبيرة وفرمتها واخدت التفل بتاعها وسبت المية بتاعتها لما استعملناها مع بعض في الفيديو بتاع اللحمة المشوية، تمام. ادي اللحمة بتاعتي اهي. هبدأ ان انا احط عليها التوابل كده زي ما احنا شايفين اهو مع بعض، تمام. هحط كمان عليها العصير البصل اللي هو التفل بس، وهقلبها وهرجع اوريها لكم، تمام كده. انا عندي الكفتة بتاعتي اهي. اول لما عملت لها التوابل بتاعتي وحطيت لها بشرة البصل، كل اللي عليكي دلوقتي لو عندك بقى من العيدان دي قبل كده وريتها لكم في فيديو المشتريات دي، انا جايباها مخصوص بصبع عليها الكفتة او الطرب. لو ما عندكيش هتبقى الخلة بتاعت الشيش طاووق او الاسياخ بتاعت الشوي، هتصبعي عليها. وعلشان طبعا تحتفظي بيها لازم تحطيها في الاطباق الفوم اللي زي دي كده، ولازم يبقى معاكي كيلينج فيلم او اكياس نايلون شفافة. هنبدأ دلوقتي ناخد دي، هاخد قطعة كده محترمة اهي، وهبدأ ان انا اصبعها بقى كده عليها اهو بالشكل اللي احنا شايفينه كده مع بعض ده اهو. مش بتفك ومش بتعمل اي حاجة. لو حسيتي ان هي ممكن تفك منك ممكن تضيفي لها معلقة من البقسماط المطحون، تمام. بس انا بتاعتي اهي حلوة قوي يعني ومش محتاجة اي حاجة. هخلص كل الكمية وهنرجع نشوف هنعمل فيها ايه مع بعض. ادي اهو شكل الكفتة بتاعتي بعد ما صبعتها. انا حطيتها من تحت اهي في الطبق الفوم، وبعدين حطيت عليها كيس من اكياس النايلون، اكياس السندوتشات العادية. فتحت الكيس نصين، غلفت النص اللي من تحت ده، وبعدين عملت الرق ده كده حطيت عليه الجزء اللي من فوق، وهبدأ ان انا اغطيه بالشكل ده كده اهو. وزي ما قلت الاطباق الفوم دي هبدأ ان انا اغطيه كده، وبعدين اغلفه بالكيلينج فيلم. ليه؟ علشان لما يتحط في الفريزر الكفتة بتاعتي دي كده ما تهبطش، ما تتبططش كده، تمام. الطبق الفوم ده هيحافظ لي عليها. فانا هغلفها دلوقتي بالكيلينج فيلم. بعد ما احط ده كده اهو هروح حاطه عليها الكيلينج فيلم وهخلص كل الكمية بتاعتي. هي تقريبا هتاخد معايا حوالي طبقين. انا النهارده كده خلصت الوصفه بتاعتي. اتمنى ان انا اكون كنت ضيفه خفيفه على قلبكم، واتمنى ان انا اكون افدتكم بمعلومه ولو بسيطه. وبكررها تاني، كل سنه وحضراتكم طيبين جميعا. ولو اول مره بتزوري قناتي ياريت تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد مني. ولو انت اوريدي معايا في القناه هستنى منك لايك وشير للفيديو. وان شاء الله مكملين مع بعض في وصفات عيد الاضحى المبارك، اعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات. كنت معاكم دينا ابو الحسن، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وحلقة جديدة. مع السلامة.